تحذير تحذير، مدن عديدة في جميع أنحاء العالم ستتعرض لهجوم. تحذير، رجاء البقاء في منازلكم وعدم محاولة التواصل مع هذه المخلوقات بأي شكل، الأمر شديد الخطورة. عبود عبود، قم. احنا جايين نرقد ولا جايين ندور؟ راحت علي نومة. صح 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 صح. بقالنا يومين بندور. قم خل نروح حق الرابع، ما في شيء مفيد هني، ما لقينا شيء. الحقني. مفيش أي زفت هنا، هو ده اللي أنا بحاول أقوله بقالي أيام. ريتا ريتا تعالي شوفي ده، مديني إشارة تقريبا حنلاقوه هنا. شو هي هذه المنطقة؟ ما متذكر لكن تقريبا مقبرة بتاعت عربيات. أمان يعني؟ ما حتفرق كتير، احنا في نهاية العالم. يلا. لا، لازم ننطر الفريق. عمول مسح بجهازك للمنطقة وشوف إذا في أي خطر. يلا. اوكي. كيف سينتهي العالم؟ سؤال قديم قدم الإنسان وتاريخه، لكنه أصبح مرتبطاً بالإنسان المعاصر حين حاول الأدب ومن بعده السينما الإجابة عليه بشكل اختلف عن الإجابات التي قدمتها الأديان السماوية. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن أفلام نهاية العالم. عبود؟ أنا حاسس إن إحنا هنفشل تاني. يا أخي أنت دائما كذي سلبي، خل عندك ذرة تفاؤل. عشان إبليس في الجنة ده. خلونا نقسم حالنا وندور على رواق. كيف كانت نهاية العالم؟ هل يا ترى كان النيزك؟ كلا، ولكن وجدت فكرة النيزك المدمر لكوكب الأرض طريقها إلى السينما للمرة الأولى في الدنمارك عام 1916، وذلك بعد 6 سنوات من ظهور المذنب هالي من خلال الفيلم الصامت The End of the World. في عام 1933 تطورت الفكرة بشكل أوسع في الفيلم الأمريكي دليوجا، حيث رأينا تصويراً لقدرة الكوارث الطبيعية من زلازل وفيضانات على تدمير الإنسانية. لكن فكرة نهاية العالم تعمقت في أذهان الكثيرين بعد الحرب العالمية الثانية وما صاحبها من كوارث، لتصبح مرتبطة بالإنسان نفسه، خصوصاً مع انطلاق الحرب النووية واختراع القنبلة الذرية. في عام 1951 كانت الجملة الرئيسية لإعلان فيلم When Worlds Collide: من الممكن أن لا يحدث هذا في المليون سنة القادمة، لكنك الآن يمكنك رؤية ما الذي قد يحدث. يصور الفيلم نهاية العالم عبر اصطدام نجم كبير بكوكب الأرض، وهي فكرة ستتكرر لاحقاً في أفلام كثيرة. عبود، لقيت شيء؟ لا مش لاقي حاجة. قدم فيلم The War of the Worlds إنتاج عام 1953 والمأخوذ من رواية للكاتب H.G. Wells طريقة أخرى لنهاية العالم من خلال هجوم الفضائيين على كوكب الأرض.
واستخدم إعلانه الدعائي جملة إنها قادمة لمخاطبة هوس الأمريكيين المتزايد بالفضاء. مع مرور السنين تنوعت أشكال نهاية العالم في السينما، ما بين حروب نووية كما نرى في دكتور سترينج لاف إنتاج عام 1964، أو بسبب المجاعات ونضوب الموارد كما نرى في أفلام ماد ماكس التي بدأت في الظهور عام 1979. وبعد أن كان يتم إنتاج فيلم عن نهاية العالم كل عدة سنوات، أصبحنا نرى عدة أفلام تخرج للجمهور كل عام ليقدم كل منها شكله المتوقع لنهاية العالم، أحياناً للفت الانتباه إلى قضايا مهمة مثل الاحتباس الحراري وتلوث البيئة، وأحياناً لمجرد التسلية البحتة والمخيفة. شوفي لقيت إيه؟ برافو، يلا اعطيني إياه، هيدا أملنا الوحيد لنرجع. أعتقد أخلي معي شوي. لا هيدا الوقت المناسب ولا المكان المناسب للحركات، اعطيني إياه. وإيه اللي يخليكي تفكري إن أنت اللي تستحقي يكون معك ريموت؟ عبود بلا هالحكي. أنت اللي ضيعتي الريموت وأنا اللي لقيته، واللي يلاقي الحاجة تبقى بتاعته. شعورك إيه دلوقتي يا برنسيسة؟ يا صاحبة كل القدرات اللي في البرنامج، حاسة بإيه وأنت متجمدة؟ حسي ولو لمرة باللي بتعمليه في الناس. ما تخافوش، أنا كنت مستني اللحظة دي من زمان، وأنا اللي هكون معاكم بقية الحلقة. ماذا لو كانت نهاية العالم بسبب حرب نووية؟ سؤال يطرحه المخرج ستانلي كوبريك في فيلمه Dr. Strange Love or How I Learned to Stop Worrying and Love the Bomb. كيف تعلمت أن أدع القلق وأحب القنبلة. قرأ كوبريك ما يقارب 50 كتاباً عن الحرب النووية قبل أن يبدأ في تنفيذ المشروع، ليقدمه بالتزامن مع اشتعال الحديث عن حرب نووية ستقع بين القطبين الأمريكي والسوفيتي، مؤكداً أن فناء العالم سيحدث بسبب وهم التفوق الذكوري لدى الجنرالات وجنونهم في المنافسة على ترسيخ ترسانتهم النووية من أجل المبادرة بالهجوم. General Turgidson, is there really a chance for that plane to get through? Mr. President, if I may speak freely, the Ruski talks big, but frankly we think... يقدم كوبريك الجنرالات كمجموعة من المراهقين يتبارون لإظهار أيهم أكثر رجولة، ويتحدثون بطريقة مبالغ فيها لاستعراض قوتهم، وهو ما كان يزعج الممثل جورج سي سكوت حين يضغط عليه كوبريك ليبالغ في انفعالاته، لكنه أدرك أهمية ذلك حين شاهد الفيلم. Short of know-how. I mean, you just can't expect a bunch of ignorant peons to understand a machine like some of our boys. And that's not meant as an insult, Mr. Ambassador. أثار نجاح الفيلم أسئلة كثيرة في الصحافة عن كيفية استخدام وتأمين الأسلحة النووية، مما دفع القوات الجوية الأمريكية لطمأنة المواطنين في تصريحات رسمية أن حوادث كالتي شاهدوها في الفيلم يستحيل حدوثها، وأن الأسلحة النووية لن تستخدم إلا حين تتعرض البلاد للهجوم. معتمداً على نبوءة قديمة لشعب المايا زعمت أن العالم سينتهي في 21 من ديسمبر عام 2012. قدم المخرج رولاند إيمريتش في عام 2009 فيلم 2012 قبل 3 سنوات من نهاية العالم، ورافقت حملته الدعائية عبارة لقد تم تحذيرنا. كان مخرج الفيلم مهووساً بنهاية العالم، فقد قدم قبله في عام 2004 فيلماً مشابهاً هو The Day After Tomorrow، وقدم قبلهما فيلم Independence Day في العام 1996، وقد حققت كلها نجاحاً تجارياً يدل على وجود كثيرين يشاركونه الهوس بالفكرة. وفقاً لفيلم 2012 تحدث نهاية العالم نتيجة انفجارات شمسية تؤدي لتفاعلات تزيد سخونة مركز الأرض، مما يتسبب في تصدعات وبراكين وفيضانات تؤدي لفناء العالم، في حين يروي الفيلم رحلة نجاة أبطاله من تلك النهاية الأليمة.
صحيح أن الفيلم مستلهم من نبوءة شعب المايا، لكنه استخدم قصة فيضان نوح كمرجع، فابن البطل اسمه نوح، وأحد سفن النجاة تحمل اسم جينيسيس أو سفر التكوين، ويقدم مشاهد لنقل حيوانات داخل سفينة ستحمل مجموعة منتقاة من البشر لتبدأ العالم من جديد بعد وقوع الكارثة. تبدو فكرة نهاية العالم مناسبة أكثر لصناع الأفلام الجماهيرية ضخمة الإنتاج، لكن المخرج الدنماركي لارس فون تريير المعروف لأفلامه غير الجماهيرية اختارها عام 2011 ليستخدم اصطدام كوكب آخر بالأرض كطريقة لكشف ادعاءاتنا عن عالم يذهب إلى الفناء. بدأت قصة فيلم ميلانكوليا مع لارس فون تريير أثناء جلسات علاجه من الاكتئاب، حيث أخبره طبيبه النفسي أن المصابين بالاكتئاب يتصرفون بشكل أهدأ مع الكوارث لتوقعهم الأسوأ، فبدأ كتابة فيلم يحكي قصة أختين تعاني إحداهما من الاكتئاب الحاد. يفاجأ الجميع بأخبار عن تقاطع مسار كوكب يدعى ميلانكوليا مع مسار كوكبنا، وكيف أصبح على وشك الاصطدام بالأرض ليدمر الحياة عليها، لتظهر حادثة الاصطدام كنهاية مناسبة لكل قيم الادعاء والبرجوازية المفسدة للحياة. في مشهده الأخير يطرح لارس فون تريير واحدة من أكثر النهايات تفاؤلاً في أفلام نهاية العالم، حتى وإن كانت عن فناء الأرض. نرى الأختين في ملجأ خشبي تنتظران نهاية العالم، كل منهما بطريقتها الخاصة. تفقد كلير اتزانها بينما تواجه جاستين الكارثة بهدوء. كنت هروح فيها. لسه في معلومات كتيرة تتقال، بس قبل ما نكمل هاخدكم مكان انتوا عارفينه كويس قوي. تشترك أفلام كثيرة في فكرة أن العالم سينتهي، لكنها تختلف في شكل هذه النهاية. Help me. أوبئة مثل الملاريا والإنفلونزا الإسبانية التي انتشرت في القرن الماضي أثرت كثيراً على خيال السينمائيين، فظهرت أفلام تتنبأ بنهاية العالم بسبب فيروسات أصابت البشر. فيلم Contagion الذي أنتج عام 2011 هو الأقرب للوضع الذي نعيشه حالياً بعد انتشار كورونا كوفيد-19. فيروس يبدأ من الصين، ينتقل من الحيوانات إلى البشر، يؤثر على التنفس ويسبب الوفاة. وطوال الفيلم نعيش حالة الهلع العالمية ومحاولات البحث عن علاج. أما Outbreak الذي أنتج عام 95 فنتابع رحلة فيروس مميت من زائير إلى الولايات المتحدة عبر قرد أبيض، ونشاهد محاولات الأطباء احتواء المرض، بينما نكتشف مخططات الجيش الأمريكي لاستغلاله كسلاح بيولوجي. وفي فيلم I Am Legend الذي أنتج عام 2007 نشاهد كيف أفنت البشرية نفسها عن طريق الخطأ، إذ يتحول فيروس معدل وراثياً لعلاج السرطان إلى فيروس قاتل يقضي على 90% من البشرية، ويحول من بقي إلى موتى أحياء. وكانت الكوارث الطبيعية سبباً لنهاية العالم في أفلام مثل The Day After Tomorrow، حيث تؤدي أزمة الاحتباس الحراري لعصر جليدي جديد. وفيلم These Final Hours عندما تنتهي الأرض بحرائق ضخمة تبتلع الأرض بسبب انفجارات شمسية. بينما يؤدي انخفاض الموارد إلى نهاية العالم في أفلام مثل انترستيلر وماد ماكس، حيث تصيب الأوبئة المحاصيل الزراعية مما يجعل الحياة على الأرض مستحيلة. أما الفيلم الكندي Last Night من إنتاج عام 98 فلم ينشغل بتقديم سبب معين لنهاية العالم بقدر انشغاله بالشخصيات خلال احتفالها بالكريسماس للمرة الأخيرة قبل انتهاء العالم. يعني من الآخر كل شيخ وليه طريقته حتى في صنع نهاية العالم. يا ريال، لا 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 لا، كالعادة ومثل كل مرة تسحب على الأفلام العربية في هالنوعية من الأفلام. أنت جيت هنا إزاي؟ زي بعد ماشي وراك، طب جت ريلك هالطول، سهل الواحد يلحقك. لا مش سهل.
وبعدين انت قطعتني وما خلتنيش اخلص كلام. لا خلصت وانتظرتك لاخر شيء وما ذكرتهم. بقول لك ما خلصتش. خلصت وقلت بعد جملتك القويه. كل شيخ وله طريقته حتى في نهاية العالم. انت بتتريق عليا؟ حبة شوية. حسألك سؤال وإن جاوبت عليه حاخدك بجدية. طب اسال. ليش ما في أفلام عربية في هالنوعية من الأفلام؟ سؤال بسيط. عشان المنتجين ما بيحبوش يستثمروا في حاجه ضخمه التكاليف، بيحبوا يشتغلوا في حاجه سهله التنفيذ. ضعف الإمكانيات مش معناته عقم الخيال. في فيلم قصير اسمه الغواصة حق مخرجة اسمها منيا عقل، تتخيل شكل نهاية العالم من خلال أزمة النفايات. يعني وانتم بكرامة الزبالة مليانة الشارع على الآخر لدرجة أن السكان هاجروا وخلوا المنطقة بروحها. الفيلم ده اتمنع من العرض في لبنان عشان ما يشوهش صوره البلد. لكن مخرجته كسبت جايزة عشان تطوره وتسوي فيلم روائي طويل. تعال انت شلون نسيت فيلم المختارون حق المخرج علي مصطفى اللي يتخيل صراعات في نهاية العالم بسبب تلوث مصدر المياه الوحيد. بدي مي، بحاجة مي. طيب وبعدين في غيره؟ أمي قالت لي لو نسيت حاجة اعمل كده. هي ريتا بتعمل الموضوع ده ازاي بسهوله؟ نفس الكلام في بالي. تعال انت باي حق تاخذ الريموت وتجمد البنت، ومن اللي اعطاك الصلاحية تاخذ الفقرة عنها؟ ريتا هي السبب في كل اللي احنا فيه، وانا هعلمها درس ما تنساهوش. ما تنساهوش؟ الظهر انا اللي بعلمك الدرس. هات الريموت. ما تحلمش، انا عندي حلقه وهخلصها. انا بخلص عليك اليوم. هات الريموت. عايز الريموت؟ تعال خده بنفسك. زين كذي؟ معلق في الهوا؟ كأنك خفاش؟ ايش مستفيد الحين؟ بخليك هني لين ما تخيس، وبخلي ريتا تجيك وتأدبك. مشاهدينا اسمحوا لي على الموقف اللي شفتوه، لكن ما باليد حيلة، البقاء للأقوى. وأنا أوعدكم إن المشهد الجاي بلطف لكم الجو. اختار عدد من صناع الأفلام فكرة نهاية العالم من خلال الأفلام الكوميدية، وكان من أفضلها وأشهرها فيلم شون اوف ذا ديد من كتابة وإخراج إدغار رايت. قدم المخرج فكرة البقاء على قيد الحياة وسط الموتى الأحياء أو الزومبي بشكل كوميدي. اضطر إدغار لإنتاج الفيلم على نفقته الخاصة بعد رفض شركات الإنتاج للسيناريو. I'm so sorry about that. Right. ألهم الفيلم مخرج آخر واللي هو روبن فليتشر، اللي قدم بعد 5 سنوات فيلم زومبي لاند، اللي يشوف شلون طالب خجول يحط قوانين علشان يعيش وسط الزومبي، مثل تسخين. انظر في المقعد الخلفي للسيارة. Rule number 1 for surviving Zombieland: cardio. وخلال رحلته لمعرفة ما إذا كان والداه على قيد الحياة، يلتقي بمسافر آخر يحاول الحصول على حلوى التوينكي الأخير على الأرض، ويشترك الاثنان في رحلة مجنونة مليئة بالضحك دفع نجاحها المنتجين لإصدار جزء ثاني منها في العام الماضي. حقق هو الآخر نجاحاً كبيراً سيشجع بالتأكيد على إنتاج جزء ثالث من هذه الفكرة المرعبة والمضحكة في الوقت نفسه. Wow, these fellas really let themselves go. والله يا حسن انا نهائي ما مصدق العمل عبود ده، كلامك كله طلع صح. قايل لكم من أول حلقة بس أنتم ما تسمعون الكلام. ايش صار؟ ما صار إلا كل الخير والعافية، بس يعني عبود أخذ الريموت. أنا عم بتسكر. طب والحلقة؟ قدمها وما قصر.
بس تحملي تقولي لي ان هذا رايي، ويعني بعد امرك يعني ان باقي فقره من الحلقه، وانا شفتك تعبانه والشمس على راسك ساعات طويله، وانا اهم شيء عندي مبدا الامن والسلامه، فقلت يعني ترتاحين واقدم الحلقه عنك. بليز. والله ما كان بدي احبطه، ما بكفي عبود اخذ مني كل الحلقه. يلا خلونا نروح على الفقره الاخيره. ضمن هذه الفئة من الأعمال السينمائية هناك أفلام لا تنشغل بكيفية انتهاء العالم، بل بما أعقب تلك النهاية وبشكل الحياة على الأرض بعدها. برز منها في السنين الأخيرة أفلام مثل Children of Men, The Road, Snowpiercer وفيلم الرسوم المتحركة Wall-E. لكن العلامة الفارقة في هذا النوع من الأفلام بدأت في عام 1979 مع ظهور فيلم ماد ماكس. أنجز المخرج جورج ميلر فيلمه بميزانية صغيرة هي $350,000 فقط. حقق الفيلم أرباحاً تخطت $8 ملايين، ليصنع مكانة ميلر كمخرج ونجومية ميل جيبسون في هوليوود، لتتوالى بعد ذلك عدة أجزاء في أعوام 1981 85 وأخيراً في 2015. تدور أجزاء السلسلة في عالم ما بعد انتهاء الوقود، حيث تنهار الحياة في كوكب الأرض وينقسم البشر إلى عامة لا يملكون من أمرهم شيئاً، والمحاربين الموعودين بالنعيم لو التزموا أوامر القائد، وأخيراً القائد محتكر كل الموارد. يستخدم ميلر هذا العالم ليثير تساؤلات عن مصير الإنسانية في حال احتكار الموارد وانهيار منظومة القانون والأخلاق الحامية للمجتمعات. يروي ميلر قصته من خلال بطله ماكس، شرطي سابق يجوب الصحراء القاحلة سعيا للانتقام من قتلة زوجته وطفله، مقدما مشاهد قتالية ومطاردات تستخدم فيها المؤثرات البصرية في أضيق الحدود. أنا أقول نحذف هني في البر، نخلي أسبوع أسبوعين لما يطلعون لنا العقارب ويقرضونه تقرض. اسمع أقول لك حرام عليك أسبوع أسبوعين، وبعدين عندي لك فكرة أحلى من تقرض حقتك دي. أنا آخذ فقرة السينما العربية حقته. فنان. ريتا، ايش رايك أنا وعزام نقدم فقرة السينما العربية؟ بتحرقصها تحرقص. خلونا فيلم الأول بعدين بنشوف موضوع عبود. يلا جهزوا حالكم، لازم نتحرك بعد شوي. مع اشتداد المنافسة بين أفلام نهاية العالم بسبب شعبيتها، تتطور طريقة حكي القصة وتزداد ميزانيات إنتاج هذه الأعمال، ومن خلال الطرق المتنوعة لتناول الفكرة نرى على الشاشة مخاوفنا ونهرب منها، فليس هناك أفضل من أن تشاهد نهاية العالم بصحبة البوب كورن. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما، إلى اللقاء.